السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو مع بعض حلوة الصابلي ب 500 غرام مارغرين. عندنا هنا 500 غرام مارغرين، عندنا علبة المارغرين نعمروها زيت، درنا علبة مارغرين سكر glacé ومعها قرصة الملح. هنايا نزيدو ربع باطه margarine sucre cristallisé، يعني سكر عادي. وهنا عندنا 5 حبات بيض، حطوا ها هو الخليط تاعنا بعد ما زدنا له مغرف صغيرة vanille. دوكا راح نديرو la maïzena. نزيدو 4 مغارف مايزينا، نخلطو ب le fouet. وهنا زدنا كيلو فرينه معاه 2 sachets خميره الحلويات اللي هي خميره كيميائية 10 غرام. ونجمعوا العجينة تاعنا. بعد ما نجمعوا العجينة تاعنا راح نرجع لكم. هي باه جمعتها زدت لها كيلو واحد اخر كيما هكذا، تكون احتاجت لنا 2 كيلو فرينه كيما هكذا. نخلوها نعاود نجمعها مليح مليح ونحطها ب papier cellophane ونخليها تريح تقريبا ساعة ولا نص ساعة، ونعاودو نرجعوا لها. وهنايا طبعنا الصابلي تاعنا بين ورق papier cuisson باه يساعدنا عليه، ونرفدوها كيما راكم تشوفوا ونحطوها في سنيوه الطهي. تقدري ديري papier cuisson في سنيوه، تقدري تحطيه direct ما يصرى والو. ها هي الحلوة تاعنا بعد ما خرجناها من ال four اللي شعلناه عليها 180 درجه. حليناها غير من تحت ما تتحمرش هاد الحلوة، وزيناها ب la gelée، درنا لها goût fraise. نتمنى وصفه الصابلي هذه بكمية كبيرة تعجبكم، ونشوف ارائكم في التعليقات وشجعوني، وال partage بارطاجيو هذا الفيديو لاحبابكم ولاحباباتكم في المواقع التواصل. والى هنا اقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.